السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في بودكاست مش مشهور، ده كبودكاست. إنما أنا في القناة بقدم لحضراتكم بعض الحلقات اللي أنا بطلع بيها لوحدي مع حضراتكم. طبعا أنا استضفت في الفترة اللي فاتت، سواء كان في الموسم الأول أو في الموسم الثاني، استضفت مجموعة أو نخبة متميزة من الناس اللي مش مشهورين ولكن المشهورين في مجالات مختلفة. كان أهمها مجال اللايف كوتش. ومجال لايف كوتش نظرا لأن أنا كنت واحد من الناس بتعامل في هذا المجال وبحبه طبعا على المستوى الشخصي، وأدعي إن أنا من غير التنمية البشرية أو التنمية الذاتية أو أي حاجة ما بقيتش محمد اللي بيكلمكم ده. وطبعا أنا سعيد جدا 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 بمتابعة حضراتكم ليا، وإن أنتوا بتدعموني حتى لو واحد بس بيتفرج على الفيديوهات أنا سعيد جدا. بس خلينا كتير ولايكات كتير ودعم كتير وتعليقات اكتر علشان خاطر ابدا اقدم محتوى احسن. ولكن انا اتعلمت من خلال فيديوهات اليوتيوب ان انا اكون مثابر، وان انا لازم كل اسبوع على الاقل فيديوهين 2 كبودكاست مثلا، او فيديو ليا لما الدنيا تشح معايا شويه. انا مستمر ومكمل، ودايما ما بحبش ابني امال على حجم مجهودي. يمكن انا بتعب كتير جدا عشان ابدا اعمل محتوى زي اللي حضراتكم بتشوفوه ده، ولكن طبعا انا مش هشحت عليه كتير، بس لايكات ودعم، خليكم جدعان كده. ولكن انا مكمل ومش بمجهودي حبني امال ابدا. ربنا لما بيرزق التوفيق لبني ادم ان شاء الله بيكون حليفه لما ربنا يكون كاتب له ده، لو كان خير ليه، لو كان شر ليه يبعدوا عنه، فكلها تقديرات إلهية. طيب سيبكم بقى من الكلام ده. من خلال مجال اللايف كوتش ومن خلال النخبة المتميزة اللي أنا استضفتها في البودكاست مش مشهور، موسم أول موسم تاني، طلعت كده بنتيجة حابب أشاركها حضرتك. أنا هكلمكم النهاردة عن الإرادة. أنا أدعي إن مجال التنمية البشرية أو مجال التنمية الذاتية كان الدكتور مصطفى محمود كان من الناس الأوائل في ذكر هذا المجال وفي حلقاته اللي هي العلم والإيمان. وكنت بسمع ليه حلقة جميلة جدا جدا اسمها الإرادة، وكان بيتكلم عن الإرادة بشكل كبير جدا. والإرادة دي تصنع المعجزات حقيقي. أي بني آدم عنده إرادة دايما بيبدأ يكون عنده همة، عنده نشاط، عنده والناس بتوع اللايف كوتش كانوا دايما يتحدثوا معايا، وتحديدا الأستاذة علا عبيد ربنا يمسيها بالخير، عملت معها حلقات كتيرة جدا وبشكرها طبعا من خلال الحلقة اللي أنا بقدمها دي عن النفس والجسد والروح والعقل. في ريلز حتى أنا يمكن قطعتها عن الحاجات دي، ولكن كان في تساؤل كبير جدا يمكن الدكتور مصطفى محمود هو اللي رد عليه في حلقة الإرادة. ومنها أنا عملت بوست على الفيسبوك بتاعي، كتبت: إذا أكسب الإنسان نفسه هو أو جسده عادة سليمة، أنت عملت عادة سليمة، أكسبت نفسك الإرادة وسيطرت على النفس. طيب نقف وقفة صغيرة كده مهمة أوي. مبدئيا الإنسان لو اتبعها أعتقد إن هو يبقى النفس أمارة بالسوء، والنفس دايما تسيطر على البني آدمين، ممكن توديه إلى مناطق مش كويسة. وأنا بعتبر إن اللي بيتبع نفسه فقط شيطان. أنا بقول ذلك طيب العقل، لو واحد بقى مقضيها عقل كتير، عقل بقى أنا راجل عقل فقط لا غير، إذن أنت من وجهة نظري المتواضعة آلة. وجسد فقط لا غير بتنميه بس، يبقى أنت بتنمي بطنك بس، عايز تنمو كتير فقط لا غير وتنسى ده مثلا. فأنت هنا لو اهتميت بالجسد بس، إذن أنت مش من فصيلة البني آدمين، من فصائل أخرى ألا وهي الحيوانات. وطبعا هي خلقت الحيوانات لخدمة الإنسان ولكن أنا ما أقصدش اللفظ خطأ طيب تعالى كمان بقى لو أنت روح بس، ما احنا قلنا هم 4: جسد ونفس وعقل وروح. تمام؟ ده الإنسان بيتحرك ما بين ال4 حاجات دول، وده اللي علموني الكلام ده الناس بتوع اللايف كوتش. لو روح بس تبقى ملاك حاجة برضو في حتة تانية خالص. لما أنا بقى سمعت حلقة الدكتور مصطفى محمود عن الإرادة، بدأت أربط ال4 حاجات، فكيف تصنع التوازن في ال4 حاجات دول
وانا بكلمك عصارة يعني نقول ايه وجهة نظري خبراتي، يعني عايز اوصل لك ان يمكن انا دايما لما بطلع فيديوهات لوحدي كده بحاول ان انا اجيب حاجات زي كتب او حاجات من هذا القبيل عشان انت تقراها وتبدأ تتعلم منها. لو مش مصدقني تقرا الكتاب فتتعلم منه. انما يعني ممكن تاخد من شويه خبرتي في الحته دي، والمرجع ليا حلقه العلم والايمان للدكتور مصطفى محمود. يعني اعتقد لو دخلنا كتبنا حلقه الاراده للدكتور مصطفى محمود اعتقد ان هي هتبقى موجوده والناس تتفرج عليها. يعني حوالي حلقه 50 دقيقه تقريبا، وهو بيتكلم بطريقه تحفه ورائعه جدا. وطبعا العالم الجليل رحمه الله عليه مصطفى محمود. نتكلم في الحته دي تمام بشكل دقيق جدا. فكيف تصنع التوازن في هذا الامر؟ انك يبقى عندك إرادة. طب لما يبقى عندك إرادة هتعمل إيه؟ هتقمع النفس، تسيطر عليها، هتعلي الروح هتبقى في السماء لأنك هتبقى بتكسب نفسك حاجة كويسة. خد اللي جاية دي، هو لما أنت يبقى عندك إرادة في إكساب جسمك، الجسم عادة، يبقى تالت حاجة أهو. والكلام اللي فات ده محتاج وعي، يعني محتاج علم. ما أنت مش هتبدأ تكسب نفسك عادة سليمة إلا ما تتعلم وتشوف انفورميشن وتبدأ تتحول المعلومة لإدراك والإدراك إلى نتيجة فهتنمي هنا إيه؟ عقلك. وهنا تصنع التوازن. ربنا خلق الكلام ده بطريقة بسيطة جدا، إنك لما بتقلع عن عادة سيئة أو بتكسب لنفسك عادة سليمة هنا بتقوي الإرادة، والإرادة هنا بتبقى قوية جدا جدا جدا. وعلى فكرة زي ما أنا قلت قبل كده، كتاب العادات الذرية ده كتاب رائع جدا، خش اتفرج عليه. بيتكلم في الكلام ده كله يمكن بطرق شوية مختلفة، أو كل الطرق بتؤدي إلى روما. في الآخر خالص بنوصل للهدف على هو الإقلاع عن عادة أو إكساب جسمك عادة. يعني أنت لو مش فاهم الكلام اللي أنا بحلله ده، على فكرة وانت بتعمل مثلا تروح جيم وبتلعب رياضة انت بتعمل التوازن ده بشكل بسيط جدا. عشان كده جسمك بيشعر بنشوة السعادة ونشوة الانتشاء، وبتبقى سعيد جدا، وروحك بتبقى في العلالي وبتبقى مبسوط جدا. وتخيل نفسك مثلا بتكسب نفسك عادة الخير، فروحك بتبقى في السماء، نفسك بتبقى تحت شوية لان طبعا كل واحد بيحب الرحراحة، النفس تحب الرحراحة وتحب الحاجات السهلة وهكذا. يبقى دي حته مهمه جدا، يبقى التوازن بالاراده. اذا كل واحد فينا محتاج انه يقوي ارادته بطريقه جميله جدا، بطريقه قويه جدا، بيكسب نفسه عادات جيده جدا او الاقلاع من عادات سيئه جدا حتى يصل الى التوازن ما بين الجسد والعقل والروح والنفس. وزي ما شرحت لحضراتكم، المعلومات اللي انا ذكرتها في الفيديو كانت من خلاصه البودكاست اللي فات بالموسم الاول والثاني مع المدربين اللايف كوتش كلهم اللي انا استضفتهم واللي لسه هستضيفهم ان شاء الله في الموسم الثاني. رجاء الدعم واللايك والشير. وطبعا من حلقة الإرادة للدكتور مصطفى محمود، يمكن أنا بدأت أوظف الدنيا. هو طبعا في الحلقة اتكلم بقى عن حاجات كتيرة جدا علمية في العقل، زي بعض الهرمونات وبعض السوائل اللي بتفرز في العقل وحاجات من هذا القبيل. دي حاجة طبعا أنا ما أقدرش أتكلم عنها عشان خاطر أنا مش دكتور. يعني أنا بحاول أنقل لحضراتكم أفكار بسيطة سهلة تؤدي إلى تأثير في المجتمع وتأثير فيك أنت بشكل شخصي، عشان مش مشهور يبقى مشهور عند حضرتك. شكرا للمتابعة، شكرا للناس بتتابعني. أنا بتابع على فكرة الأناليسيس بتاعت القناة. أنا سعيد جدا إن في ناس من الوطن العربي بتتابعني، ودي حاجة أنا فخور بها جدا. يمكن الفيوهات بتاعت القناة مش قوية شوية، ولكن أنا أأمل إن شاء الله على اللونج تيرم الأمور تتحسن والأمور تبقى أحسن. فدعمني لايك وشير. وشكرا لحضرتك جدا، وشكرا إن أنا ببقى ضيف تقيل عليك وأنت بتستحملني الكام دقيقة دول. باي باي.